أنه غير مفهوم في هذا العقد. يقول والله هو اشترى كاس بعد يوميا إذا نصحت يعني أنا نصحي فإننا نحشر جيد. فهذا شرط عند الفقهاء كلهم، عند الفقهاء كلهم أن يكون مالكا في السلعة. فالآن فيما أعلم أن الأمور التي تستعمل العقود الرابعة تلزم الإنسان بالبيع نعم قبل تملك السلعة، وهذا يعني من يعني سبب فساد العقود. هذا يجوز. فإذا كان النص أو مالك السلعة بعد تملكها تبيعها فهذا عمل شيء. الوقت يتناول في شيء وأنه عليه أنا حبيت نفتح القوسين فقط سؤال شيء وسؤال يعني خرج من الكتاب، ولكن بما أنه حدث اسمه الجميع بما أنه لبناني وهناك مناهج فيها طوائف فيها مثل السنة والشيعة والمسيحيين إلى شيء منها الزوجة التي بدأنا على كلها سنيين وجبائل منها أكثرية من الماليين، لكن أخذنا بعض الشيعة كيف يكون التعامل بين السنة والشيعة، كيف يكون بعض الأخطاء وبعض الأمور وبعض التصل إلى بعض الانطلاقات، كيف يعيش المسلم السني والشيعي من لحظة باعتبار ذلك الوقت رضي الله عنه. كما نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 72 فرقة، وافترقت النصارى على افترقت على 41 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وتختلف على الأمة على 73 فرقة كلها تنتهي إلى واحد. وفي سنة أبي داود قال من هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي، ما أنا عليه يوما وأصحابي. فالطائفة الناجية نعم أن نستقيم على الإسلام كما قلت لأول مرة، نعم هي ما يسمى بأهل السنة والجماعة. نعم. والأصل أن أهل السنة والجماعة نعم يأخذون علما عن الثقات من علماء السنة، كما قال عبد الله بن مبارك كما في مقدمة صحيح مسلم إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. فنحن لا نأخذ ديننا إلا عن الثقات من أهل السنة والجماعة. نعم. أما في الدنيا نتعايش مع الآخرين ونخرج من كلامنا، نعم، لكن نحضر في ديننا لا نأخذ ديننا إلا عن الثقات من أهل السنة والجماعة، ونحفظ في الدين لأننا كما نحفظ في الأكل والطعام والشراب لا ندخل على أسناننا أسلوبها من الطعام والشراب، فلا ينبغي أن ندخل على ديننا